في الخمسة اللي ذكرت درجه اولى: زيتوت، عبود هشام، بن سديره، عبدو سمار، امير ديزاد. واش عندنا؟ امير ديزاد حثالة القوم، n'a aucun sens، ما عنده فهامة، ما عنده قراية. امير ديزاد ما خرجش من منطقة سترينغ. زيتوت اسلاماوي بغلاوي حركي خاين تابع لتعليمات قطر تركيا. عبدو سمار وبسديرة انتهازيين، كل واحد يقدم روحه على اساس شكون يشريه. عبود هشام نفس الوضعية. اللي من تحت هذوك كريم نايت وسليمان، هذوك متعلقين في الفاقو، يحوسوا على بلاصه، يحوسوا على une reconnaissance. في الوضع هذا كامل وين هي الجزائر؟ وين هي؟ هنا هضرت على ناس الخارج، ناس الداخل ما نهضرش. ناس الداخل نسمي لكم انا رحماني محمد الياس ومسؤول على كلامي. اللي خانوا الهبة الشعبيه: كريم طابو، بالعربي، جيلالي سفيان، زبيدة عسول، بومالا، بوشاشي. زيد معاهم درجة ثانية نبيلة تاع la FFS et compagnie ولم كاع الأحزاب.